عليكم، partagez الفيديو حمبوك، partagez الفيديو، partagez. ما زيد يا انت مراة ما تعيطيليش، انت مراة علاش تعيطي لي انايا؟ علاش تعيطي لي دروك سيدي؟ علاش تعيطي لي؟ صح سيدي، انت محتاجه وعيطتي لي، ما قلنا عيب وهضرت معاك مرتي. كي تهضر معاك مرتي شنو تقولي لها انت؟ bon راني محتاجه، voilà هكا خصني من راجلك كيما هاك. ما تقولي لهاش، قولي له كيما تقولي له يعيط لي نستحقياته. بطلقيني هم ربك، بطلقيني او جيت ندير شكون هذه كاع؟ شكون هو بدش جهلتيني. مرتي هضرت معاك، مرتي راهي répondit عليك، هضري معاها، شنو قلتي لها انت؟ ça va لاباس غير الحمد لله، واختي مرحبا بك، قالت لك مرحبا بك، قولي لها مرحبا بك. والناصر راني مستحقيته، ماشي لا كي نوض الناصر قولي له يعيط لي مستحقيته. شا غادي نقول لك؟ شا غادي نقول لك في ذا شهر الرحمة والغفران؟ شا غادي نقول لك؟ وفطرتيني من الصباح، راني نستغفر، رقدت شوية نص جهت المك. يا مرا ما تجيش تعيط ليا، ما تجيش تعيطوا ليا. او شنو ندير خير انا؟ بطلقيني انا ندير فيك خير وانا داري تخدع. او كي دايرة هادي؟ شوف هضره كي دايرة. اسمعوا يا خوتي، partagez الفيديو حمبوك، وإلا راني غلط قولوا لي راك غلط. استغلوا. هضرت مع مرتي، الو سلام سلام، ça va لاباس غاية الحمد لله، واختي مرحبا بك. قالت لها ال numéro تاع الناصر، قالت لها هو انا مرتها مرحبا بك. شا قالت لها؟ لا لا كي نوض قولي لها يعيط لي مستحقيتها urgent. مدامتي انتيا، مدامتي انتيا، مرتي انتيا، انا لي شي طريق يبعديني، الله يرحم لك باقي 7 ايام من رمضان، روحي بعديني، الله يجيبها لك، الله يجيبها لك. طيب فطرك وش هرستها دروك على خاطرك دار هرستها، الله يهرسك.